انتم صرحوا، قول يابا ترى نبينا عمر مو نبينا محمد. والله العظيم صار لي ساعه ما شفتك انتصرت لنبيك، ما دافعت عن النبي. لا، اكتب اكتب، ما دافعت عن النبي يا اخي. هذا نبيك محمد يوم القيامه يسالك يا شيخ احمد، انت مع الذين يقولون عن النبي يهجر. انا قلت لك سؤال، انت تقدم الكتاب لو مع الذين قالوا يهجر؟ قلت لا، قلت انا اقول مع هؤلاء الذين قالوا اهجر او يهجر. والله عيب، والله عيب هاي، والله العظيم. شلون تنام الليل وانت تقول لنبي الله انه يهجر؟ قدم الكتاب، استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم. ثم يقول عمر فاتح البلاد الاسلاميه، عمر فتح البلاد الاسلاميه؟ اتحداك ان تعطيني معركه وحده قاتل عمر كقائد، لم يخرج، لا جاي للعراق، لا وصل للفارس. هو بحياته ما طالع عمر، بحياته ما قاتل الا واحد. والله العظيم يقول هو عمر، يقول لولا علي لهلك عمر. هو يكذب علي بن ابي طالب، هو يتوسل لا ابقاني الله لمعضله ليس لها ابو الحسن. يا اخي، اين الثرى من الثريا؟ هذا من علي من ال بيت النبي. عمر كان يعبد الاصنام، عمر كان ما عنده صنم، يسوي صنم من تمر، فاذا جاع اكله كما عندكم في الروايات. يا اخي، تجيب على هذه؟ علي كرم الله وجهه لم يجد صنم. واضح ولا مو واضح؟ انا وجدتك يا شيخ احمد في هذه المناظره تنتصر لعمر ولا تنتصر للنبي. ثم تقول الدليل على ذلك، الدليل انه البطيخه. يا بطيخه، هو جواب علمي؟ مسكين مسكين. ثم ما اخواني، ثم يقول النبي اوصى لفاطمه واوصى لابو بكر. لا لا شيخ احمد، وصيه في رزيه الخميس، اوصى او لم يوصي؟ احنا موضوعنا في رزيه الخميس، اوصى النبي لو ما اوصى؟ هذا النبي اوصى يا جماعه يا مسلمين. هذه عندك اصوات عائله شيخ احمد. شوف اخوان، انظروا، هذا النبي واوصى، شيخ احمد، انظر شيخ احمد، واوصى عند موته بثلاث: اخرجوا المشركين من جزيره العرب، واجيزوا الوفد، وقال نسيت الثالثه. وين الثالثه شيخ احمد؟ وين وديتوها الثالثه؟ اتقوا الله، لماذا اخفيتم ولايه اهل البيت؟ هاي الثالثه لماذا اخفيتموها؟ والله العظيم يعني للاسف، بالله الكريم، هذه المناظره بينت انه الناس انهم يعني نبيهم عمر وليس نبيهم محمد. محمد رسول الله، حبيب القلوب، النبي الكريم. انت ماذا تقول يوم القيامه؟ يوم القيامه الكل ينادي نفسي نفسي الا نبينا محمد يقول امتي امتي. وانت تنتصر لعمر على النبي. يا اخي، قل اخطا عمر واصاب النبي. واضح اخواني؟ وهذه المناظره انتهت الحمد لله والشكر، وهذا الوقت انتهى ان شاء الله. ما جاوبت على اسئلتي يا شيخ والله. جاوبتك، بس انت ملتهي بالبطيخه. انا ما أنت انا ملتهي سالتك. بالبطيخة. هل منع عمر واحد؟ لماذا لم يعصم الله النبي صلى الله لا عليه لا وسلم؟ كتب النبي، كتب، اوصى. ما كتب. إخواني. فين؟ ما كتب فين؟ هات اللي كتبه يا شيخ. شيخ احمد، هذا اوصى شيخ احمد عندما منع من الكتاب. هاتوا هاتوا ده. لا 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 لا، هو قال هذا أمامك ليس الآن، كتاب. أمامك شيخ احمد. يا عندك شيخ، كتاب. بص يا شيخ، بص يا شيخ، بص يا شيخ. عندك انا كتاب يا شيخ امهلك. أحمد. انا يا شيخ شيخ أحمد، انا أنت امهلك تهجر. أنت تهجر شيخ أحمد. 35 سنه امهلك. تهجر. 35، انا امهلك 35 سنه يا شيخ. إيه. تجيب اين الكتاب المكتوب في ليش يا رزية أحمد؟ الخميس يا شيخ؟ شيخ احمد، ايش بيك؟ انت تهجر لو غلبك الوجع؟ يا هذا شيخ. اوصى النبي. ويا شيخ، حاجة تانية يا شيخ، شيخ. يا حاجة جماعة. تانية، كيف لشيخ معمم لا يعرف ما يدور في كتب الأدب؟ عيب يا شيخ، هذه كتب أدب، ما تعرف الأمثلة في كتب الأدب يا شيخ؟ يعني انت غير مؤدب مع النبي؟ لا، أنت ما تعرف يعني إيه كتب الأدب يا شيخ كمان؟ ما يصير، ما يصير. لا، ما لا، يصير تجيب بطيخه على النبي، بطيخه بطيخه. لا، تجيب لا، بطيخة أنا على النبي. ضربت- عيب. أنا عيب. ضربت- عيب شيخ احمد، اعتذر من رسول الله، اعتذر. أنا اعتذر. ضربت المثل. اعتذر أنا من رسول ضربت الله. أنا ضربت كيف المثل بطيخة؟ بيكم يا شيخ. كيف بطيخه؟ ضربت بطيخة؟ المثل النبي بيكم. بطيخه؟ احنا في ما رزية مسكين. الخميس البطيخه. مسكين مسكين مسكين. يلا خذ ادي جوالك. بص يا شيخ، احلى حاجه يا شيخ، بصراحه كل خذ راحتك ابو البطيخ، خذ راحتك، انتهى الوقت. استغفر الله ربي واتوب اليه. لا حول ولا قوة الا بالله. واحد البطيخه، الدليل مال البطيخه. احنا نتكلم عن رسول الله محمد ابن عبد الله. صديق كذيب يا اخي، والله ينتصر، يقول انا مع الذين قالوا يهجر، يقول انا مع الذين يقولون عن النبي يهجر. ما يقدم الكتاب، يقول انا مع الذين قالوا عن النبي يهجر. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يحفظكم جميعا اخواني المشرفين المكبسين الموجودين ان شاء الله جميعا، حياكم الله. البطيخه الشيخ احمد، راح نسميه الشيخ احمد البطيخه. الله يحفظكم ان شاء الله، مشكورين ام البنين، الاخوان جميعا، الشيخ علي، الاخوان المجلسي، حبيبي.